السلام عليكم. اليوم ان شاء الله موديول جديد انتروداكسيون او droit كوميرسيال. دونك غنقسموه على دو بارتي. البارتي الاولى غنشوفوا فيها شابيتر 1 اللي غيكون فيه جينيراليتي دي ديفينيسيون لي زاكت دو كوميرس، شكون هما لي كوميرسون، لي سورس دو droit كوميرسيال، علاش كنستعملوا لو droit كوميرسيال ايتترا. وان شاء الله لا بارتي الثانيه غيكونوا فيها لي دو شابيتر سويفون اللي هما الريجستر دو كوميرس اي لو فون دو كوميرس. Voilà, suivez avec moi. Merci pour votre attention. Alors, بالنسبة للشابيتر الأول غنشوفوا فيه quelques définitions, غنشوفوا فيه les sources de droit commercial وغنشوفوا شكون هما les commerçants ou quelles sont les personnes qui sont interdites d'exercer la fonction de commerçant وشنو هما les champs d'application ولا من كيتطبق هذا le droit commercial. Alors, premier élément, il y a les définitions. Donc, le droit. لو droit هما مجموعه ديال القوانين اللي كتنظم لينا واحد لي ريلاسيون في ان اسباس دوني. دونك كنديروا واحد لي ريغلومونطاسيون ولا واحد لورغانيزاسيون ولا واحد القوانين، هذوك القوانين كاملين مجموعين كيتسموا لو droit. الوغ لو droit كاين جوج ديال الانواع ديال الدروا، كاين لو droit بريفي وكاين لو droit بوبليك. ولو droit بريفي فيه بزاف ديال لي برانش، لو droit بوبليك سبيسيفيك لواحد لا بارتي غنهضروا عليها ابري. Donc, le droit privé هو ensemble de lois اللي كينظموا لينا qui régissent les relations entre les personnes physiques et ou morales. Donc, إما les personnes physiques et morales ولا les personnes physiques بوحدهم ولا les personnes morales بوحدهم. Donc, باختصار هذا le droit privé كيدخل فيه la loi اللي كتنظم لينا les personnes physiques mais aussi les personnes morales. Donc, les branches ديال droit privé هنا نعطيكم غير مثال. droit civil, droit social. Alors, droit civil, مثلا toute organisation, la loi qui organise les citoyens ou les مواطنين, divorce, héritage, etc. داخل في la partie ديال le droit civil. Alors, le droit social, مثلا le travail, la sécurité sociale, أي حاجة متعلقة بالخدمة. Donc, كيتسمى la loi qui la régit كتسمى le droit social. كاين عاوتاني لو droit pénal، كاين لو droit commercial l'exemple اللي غنشوفو دابا، كاين لو droit des affaires، لو droit des entreprises etc. donc à chaque branche عندها واحد les spécificités par rapport لواحد les personnes soit physiques ولا morales. عاوتاني نهضروا على لو droit commercial دابا. Alors, ensemble des lois les qui nous les relations mais bien les commerçants. Donc, ensemble de lois qui organisent les relations entre des commerçants ou là, toutes les activités commerciales exercées. Donc, le droit commercial, tout simplement, c'est la gestion des commerçants ou les affaires ou les activités commerciales. Alors, ça, le droit commercial, c'est une branche du droit privé. Et le droit public, c'est autre chose. Il régit les relations ou qui nous aussi tout ce qui est en rapport avec les administrations publiques. D'accord? Donc, avec le droit public, c'est à part. هذاك غنشوفوه في technique juridique اللي d'ailleurs كنت حاطاها العام اللي فات في هاد la chaîne. Deuxième point. دابا هادو بالنسبه لي ديفينيسيون برينسيبال. دابا نمشيو لي سورس دو دروا. منين جانا هاد لو دروا كوميرسيال؟ لان اي لوا ولا تيب دو دروا اللي كتشوفوه جا اترافير بليزيور شانجمون بليزيور تيكست. دونك داكشي بقى غادي وكيتغير حتى تادابطا مع لونفيرونمون، تادابطا اوسي مع لا ريليجيون، تادابطا اوسي مع لو سيكتور اللي هو زعما كي لورغانيز. الوغ لو دروا كوميرسيال اي ايسو يعني جانا من بليزيور سورس. المصدر الأول هما لي كوتوم بلس لا ريليجيون. لي كوتوم هما الأعراف والتقاليد. الوغ لي كوتوم في أي منطقة في أي بلاد غتلقاو عندهم لي كوتوم ديالهم، تقاليد، الأعراف باش خدامين. زائد لا ريليجيون، حنايا parmi les choses دي كي اورغانيزيو لينا notre vie quotidienne هي لا ريليجيون، notamment le Coran، الشريعة والسنة. Donc, هادو des éléments اللي تبنى عليهم le droit commercial en quelque sorte. Alors, كاين aussi les textes réglementaires et les décrets. textes réglementaires هما نصوص اللي كتستند عليهم الدولة باش تحط واحد المجموعة ديال القوانين. دي تكست اللي يقدروا يكونوا قدام تخادوا افون، ودي تكست اللي يكونوا مثلا السلطات العليا كيخدموا عليها باش ياميليوريو سيغتين بارتي اللي غتجيهم مثلا غير مناسبة لدي برانش.
كاين عاوتاني لي ديكري ولا كنسميو حنايا الظهير. الوغ ديكري هو ملي كتكون مثلا اون ديسيزيون اللي غتخاد من طرف واحد لو بوفوار سوبريم. في لو كا ديالنا لو روا مثلا ملي يكون غادي يخرج واحد القرار كيتخاد سو فورم ديال هاد الظهير هذا كيسنيه وكيتابليكا ديريكتومون. الوغ هذا سورتو كيكون مثلا في دي شوز كي سون كريتيك ولا في اون بارتي كي تري امبورطونط بور ليفولوسيون ديال ليتا ايتترا. دونك كيجيو هاد لي ديكري اللي كيتطبقوا رابيدمون. Voilà. Alors, ancienne loi relative à l'organisation des relations entre individus depuis 1800. Alors, هادو c'est les lois القدام اللي كانوا avant اللي ماشي بالضرورة حنايا en tant que citoyen درناهم ولا en tant que pays درناهم, mais c'est des lois اللي معروفين واللي كيتطبقوا depuis X temps. Alors, هاد les lois هادو كنرجعوا لهم باش كناخذوا منهم certaines choses اللي ما غاديش نقدروا نعاودوهم à zéro. يعني شي حوايج اللي كنا خدامين بهم depuis شحال هادي غير كنعاودوا بحال كناخذوا مصدر رئيسي كتسمى لي زونسيان لوا. بوين اخر اللي هما لي كونفونسيون اي تريتي انترناسيونال. الوغ شي مرات في لو كا ديال هاد الشيء ديال الدروا كوميرسيال ولا ديال دروا دي زافير دروا دي زونتربريز دي فوا كنستمدوا سيغتين انفورماسيون ولا سيغتين كريتير باش نحطوا واحد لا لوا كنستمدوها من لي كونفونسيون. كونفونسيون هما الاتفاقيات التجاريه اللي كيديروهم البلدان مع بعضياتهم. لي تريتي انترناسيونال هما واحد نسميهم حنا بحال المعاهدات اللي كيديروهم دي بي مثلا في لو كا ديال نوقفوا مثلا العنف ضد شي حاجه ولا نوفروا واحد الشروط سياسيه باش ما يكونش مثلا الحرب ايتترا. alors finalement la jurisprudence هاد لا لوا كتكون مثلا ملي كيشوفوا مجموعه ديال القضاة ان واحد القانون ماشي كلير بزاف ولا سيغتان زارتيكل ماشي باينين في ان لوا كما كان النوع ديالها. الوغ اش كيديروا مثلا نعطيكم مثال. واحد ضرب جارو. الوغ ملي مشاو داوه المحكمه دونك فينالمون داز عند البوليس ابري مشى للمحكمه. كيجيو كيشوفوا كيقلبوا على ان ارتيكل اللي غيقول مثلا هاد السيد ضرب جارو هو ما دار ليه حتى شي حاجه اشنو غنحكموا عليه. كنلقاو ان النص ماشي واضح يعني النص ماشي كونكلوزيف ما عطاناش فكره كونكلويون باردون ما عطاناش يعني اشنو اكزاكتومون كيس كيل فو فير. الوغ اشنو غنديروا ديك الساعه كنديروا سكون ابل واحد الاجتماع اللي غيعطينا من بعد هاد لا جوريسبرودونس. دونك ملي كتكون واحد لا لوا غير واضحه في سيغتان زارتيكل اش كنديروا كيتفقوا واحد المجموعه ديال لي جوج وكينتخبوا على واحد القرار سبيسيفيك باش كل شيء القضاة ملي مثلا يجي واحد يحكموا عليه في ان كا مثلا ان سيغتان كا يحكموا عليهم كاملين بنفس الطريقه ماشي كل واحد في بلاصه كنحكموا عليه بطريقه في نفس الحاجه. داكور وفاش كيتاخذوا مثلا واحد القرار كيفوتيو عليه في البرلمان وديك الساعه الا كانت لونانيميتي صافي كلهم متفقوا على نفس الحاجه كتطبق. دونك هذه هي لا جوريسبرودونس. فوالا دابا نمشيو شكون هو الكوميرسون حيت لو دروا كوميرسيال بازي على لي ريلاسيون il organise les relations entre commerçants. Donc déjà شكون هو هذا الكوميرسون. الكوميرسون tout simplement vis-à-vis de la loi هي toute personne qui exerce des actes de commerce. Donc acte de commerce يقدر يكون هذا une personne physique ولا une personne morale. Donc une personne physique particulier, personne morale هي entreprise qui réalise des actes de commerce. Alors هاد les actes de commerce هما les opérations d'achat et de vente. اي opération d'achat et de vente كتسمى acte de commerce. Alors باش يتسمى هذا كوميرسون خاصو يكون كي اكزيرسي هاد لي زاكت دو كوميرس دو مانيير habituelle et continue. ça veut dire تكون الخدمه ديالو الرئيسيه انه يبيع ويشري. on fait sa fonction principale. donc الخدمه ديالو الرئيسيه كما قلنا وكيزاولها بطريقه مستمره. exerce en son nom et pour son propre compte. ça veut dire السميه ديالو اللي كيخدم بها. donc السميه ديالو ولا ديال لا سوسيتي ديالو هي اللي كيخدم بها pour en tirer un bénéfice. donc الاساس في هادشي كامل انه باغي يربح فلوس من هاد الاكتيفيتي اللي غيديرها. فوالا دونك هذا هو الكوميرسون. وشكون هو هذا الكوميرسون؟ اوكي نمشيو دابا اكي اي ابليكابل لو دروا كوميرسيال. alors ça veut dire على من ولا اش من اكتيفيتي اللي كندخلوهم في لو دروا كوميرسيال ولا ابليكابل عليهم لو دروا كوميرسيال. كاينين 3
Alors, trois principales activités. Le commerce, يعني قلنا les actes de commerce بالأنواع ديالهم يعني أي opération d'achat et de vente de produits. L'industrie, donc الشراء ديال les matières premières باش نحولوهم لمواد مكتملة الصنع أو لا غير مكتملة semi fini كتسمى aussi داخلة في les actes de commerce. Ça veut dire شرينا واحد المواد وصنعناهم وغنعاودو نبيعوهم حتى هادو كيتسموا des actes de commerce. Donc l'industrie aussi. Alors, les services, prestations de services fournis par des hôtels, des restaurants, des assurances. Alors, les prestations de services, واخا كيقول لك ما كيتباعوش مي راه كيتباعوا علاش ملي كنمشيو لي زوطيل ما كنخلصوش ملي كنمشيو لي ريستورون ما كنخلصوش ملي كنمشيو لي assurances نفس الحاجه donc on paie c'est aussi des actes de commerce donc on vend des services. Alors par contre le droit commercial n'est pas applicable aux activités هادو اللي غنهضروا عليهم. Alors les professions libérales مثلا افوكا ولا نوتير ولا ميدسان ايتترا علاش حيت هادو الخدمه ديالهم الاساسيه هي افوكا ولا نوتير ولا ميدسان مثلا بروفيسيون ليبرال. اما الا دار لاكتيفيتي ديال كوميرسون غيديرها ك اليمون سكوندير يعني كوظيفه مكمله. الوغ كو هنا نسميو حنا في لي كونديسيون باش نتسمى كوميرسون خاصني نكون كندير هاد لاكتيفيتي دو مانيير ابيتويل ونديرها ما بروبر فونكسيون يعني فونكسيون برينسيبال. Alors, deuxième point, il y a l'agriculture. Les agriculteurs ne sont pas considérés en tant que commerçants. كاين وحاجه اخرى في لي بروفيسيون ليبرال دخلت لكم تما لي فونكسيونير دو ليتا حيت لي فونكسيونير دو ليتا نورمالمون لا فونكسيون برينسيبال ديالهم هي يخدموا مع الدوله موظف استاذ معلم انسي دو سويت دونك الا كان كيدير عاوتاني لاكتيفيتي دو كوميرسون غيكون كيديرها حتى هو بطريقه ثانويه دونك ما كنعتبروهمش دي كوميرسون. Alors les opérations liées à la littérature هذه داخله في لا لوا سي كو اي وحدين مثلا عندهم دي ريلاسيون مع دي زاكتيفيتي ليتيرير ما محسوبينش اوسي دي كوميرسون لانهم كيبيعوا بحال لا ليتيراتور كان ما كتعتبرش ان اكت دو كوميرس وبيسكو هما ديجا ils font une autre activité donc ما يتعتبروش كوميرسون. فوالا دونك نمشيو دابا لي زاكت دو كوميرس. alors les actes de commerce فيهم انواع قلنا les actes de commerce هما les opérations d'achat et de vente de produits. هاد les actes de commerce فيهم 4 ديال الانواع. alors كاينين les actes de commerce par la nature, par la forme, par accessoire et les actes de commerce mixtes. نمشيو les actes de commerce par la nature. alors اللي قلنا قبيله قلنا هنا ان كاينين 3 ديال لي زاكتيفيتي لي دوفيس كيدخلوا في الدروا كوميرسيال لو كوميرس لاندستري لي سيرفيس وهادو هما لي زاكت دو كوميرس بار لا ناتور. لا ناتور ديال لاكتيفيتي كتخلي هاد لي زاكت دو كوميرس اي واحد كيدير الكوميرس ولا كيدير لاندستري ولا كيدير لي سيرفيس كيتعتبر اكت دو كوميرس بار لا ناتور. دونك هادو سو سون دي زاكت دو كوميرس بار لا ناتور. نمشيو لي زاكت دو كوميرس بار لا فورم. Alors par la forme, ça veut dire la nature de l'activité كتخلي ان هاد les actes de commerce كيتعتبروا actes de commerce par la forme. Alors نعطيكم مثلا شريت des produits وباش غنخلصهم خلصتهم بلا lettre de change. Alors le fait انني خلصت par lettre de change ولا billet à ordre carrément des fois كتبين على ان هذا c'est un acte commercial ou donc c'est un acte de commerce. Automatiquement, il est régi par le droit commercial. Donc, l'utilisation de lettres de change est une indication commerciale. هذاك الشيء علاش دخلناها في les actes de commerce par la forme. Alors, عاوتاني إلا تعاملت مع une société commerciale. أي opération d'achat et de vente دارت ما بين des sociétés commerciales ou là une société commerciale et un particulier كتدخل في les actes de commerce par la forme. Ça veut dire ماشي بالضرورة نكونوا بجوجنا كوميرسون ولكن لو فيت ان كاينه اون سوسيتي كوميرسيال كي في اون اكتيفيتي كوميرسيال دونك تعتبر ديريكتومون ان اكت دو كوميرس باغ لا فورم. مثلا الى بعت وشريت مع شي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي ولا سوسيتي اون نون كوليكتيف ولا سوسيتي انونيم داكور دونك تعتبر ان اكت دو كوميرس باغ لا فورم. نمشيو لي زاكت دو كوميرس باغ اكسيسوار. Alors, les actes de commerce par accessoire, ça veut dire la nature de l'activité, ما كتبينش على أنه un acte de commerce, ولكن الطريقة باش دار ولا l'objectif كيخليه un acte de commerce. مثلا شريت طوموبيلة وديك الطوموبيلة كنت ديبلاصا بها باش نمشي عند لي كليون. Alors, الطوموبيلة راه ديالي
دونك ماشي ديال لونتربريز، ولكن لو فيت انني كنديبلاسي بها باش نمشي نبيع لدي كليون ديال لونتربريز ونحقق ان شيفر دافير بور لونتربريز، دونك ولا ان اكت دو كوميرس باغ اكسيسوار. سا فو دير كنستعمل اما كنكون ان انترميديير ولا كنستعمل ان نوتي باش نوصل لوبجيكتيف برينسيبال اللي هي نرياليزي ان اكت كوميرسيال ولا ان اكت دو كوميرس. كاين عاوتاني فينالمون لي زاكت دو كوميرس، تما نسيت واحد الاس، لي زاكت دو كوميرس ميكست. الوغ ميكست سا فو دير عندنا ان اكت ميكست سا فو دير فيه دو بارتي، فيه الكوميرسون وفيه ان نون كوميرسون يعني بيرسون سيفيل ولا بارتيكولير، هذا كيتسمى ان اكت دو كوميرس ميكس. مثلا انا بارتيكولير مشيت شريت من عند اون انتربريز كوميرسونت كتعتبر كوميرسون، دونك هذا سي ان اكت دو كوميرس ميكس، ça veut dire ما بين ان كوميرسون اي واحد اللي ماشي كوميرسون بارتيكولير. الوغ دابا هذا السؤال باردون هاد لا بارتي عاودتها لان كيحطوا هاد السؤال هذا في لي زيكزامان، واخا كتبتها لكم هنايا ولكن نعاودوها هنايا باش كومسا بحال كتحفظوا هادشي اللي قلناه دابا. الوغ نلخصوا داكشي كامل اللي قلناه الفوق على الكوميرسون كيفاش خاصو يكون. الوغ شنو هما الشروط اللي خاصها توفر فهاد الشخص اللي يقدر يكون بيرسون فيزيك ولا مورال باش نسميه كوميرسون؟ الوغ نقدروا نقولوا كوميرسون على اي واحد من هادو. الوغ il doit faire uniquement des actes de commerce par la nature ou par la forme ou par accessoire ou la mixte. Deuxième point, il doit en faire sa profession principale. Troisième point, travailler en son nom et pour son propre compte. Donc une fois qu'il dit les trois éléments, il est considéré en tant que commerçant. Alors d'abord غنشوفوا شكون هما الاشخاص اللي ما كياخدوش لا كاليتي دو كوميرسون. الوغ كاينين اسباب متعدده علاش هاد الناس هادو ما كياخدوش لا كاليتي دو كوميرسون، احنا غنهضروا عليها. الوغ premier point, les incapacités ولا كيقولوا لهم aussi les incapables. les incapables هما كاع لي بيرسون اما اللي عندهم قل من 18 عام اما اللي عندهم 18 عام وكثر ولكن ما عندهمش لابتيتود فيزيك ولا لابتيتود مونطال باش يتخذوا واحد القرارات. نعطيكم مثال، لي مينور، دونك تبعوا معايا غير في الكور. لي مينور هما دي بيرسون اللي ما وصلوش ل 18 عام و اوتوماتيكمون فيزافي ديال لا لوا ماشي اشخاص اللي قادره انها تاخذ قرارات سليمه، دونك هادو كيتعتبروا دي انكابابل. عندكم عاوتاني الحاجه الثانيه اللي هما لي ماجور انكابابل. هاد لي ماجور انكابابل هما اشخاص اللي عندهم دي تروبل اما فيزيك ولا مونطو ولا لي دو على فوا. مثلا كيكونوا عندهم ان هانديكاب فيزيك صافي ديال ما كيقدرش يتحرك نورمالمون، وكاين كيكون عندهم اوسي دي تروبل مونطو دونك il n'arrive pas à raisonner. هاد الناس هادو كنعتبرهم دي ماجور انكابابل، يعني ماشي بالضروره يكون عنده قل من 18 عام، يقدر يكون عنده 18 عام وكثر ولكن ما قادرينش يتخذوا قرارات. troisième point اللي كيتسموا لي بروديج. هاد لي بروديج هما دي بيرسون اللي كيغاسبيو الفلوس بزاف، مثلا يقدر يكون كيقمر بزاف ولا كيغاسبي في الفلوس، كيفرق في الفلوس على صحابو. ليسونسيال سي دي بيرسون كي ناريف با ا جيري دي سوم امبورطونت دارجون، يعني ملي كتعطيهم الفلوس في يديهم كيلوحوهم وكيبقاو هكاك، داكوغ، هادو كيتسموا لي بروديج. الوغ فهاد لي كا هادو بثلاثه، ملي كيكون هاد لي كا ديال دي بيرسون كي ناريف با ا بروندر دي ديسيزيون، لو تريبونال كيقدر يعين ان توتور اللي يقدر يكون ان توتور من لا فامي، يعني اون بيرسون اللي غتكلف بلا بريز دو ديسيزيون من لا فامي، او لا دي فوا كتعينوا المحكمه، دونك ان توتور ليغال، وكيعطيونا ان سيرتيفيكا دو توتيل. هاد لي سيرتيفيكا دو توتيل هي اللي كتدفعوا من المحكمه، كتدفعوا من المحكمه ابخي باش كتقول مثلا راه فوزيت ابت انك تاخذ لي ديسيزيون في بلاصه هاد الناس هادو. الوغ كاينين عاوتاني 3 بوين اللي خاصنا نهضروا عليهم. كاينين دي سيتوياسيون اللي فيهم كنقدروا نلقاو حل بلا ما نمشيو للتوتور. الوغ قبل منها نهضروا على واحد لو بوين. الوغ لا توتيل، دونك لا توتيل هنا عطيتكم غير دي ديفينيسيون، هي لا بريز دو ديسيزيون effectuée par un tuteur légal. يقدر يكون ان بارون يعني واحد من لا فامي ولا ان بارون واحد من لي بارون، ولا une personne désignée par les tribunaux pour les mineurs et majeurs incapables. دونك ما كنهضرش على لي بروديج. لي بروديج حتى هما كاينه ولكن هادو ماشي اشخاص اللي ما كيفكروش ولا ما عندهمش دي زابتيتود مونطال، ولكن عندهم دي بروبليم في الكومبورتمون ديالهم سوسيال، دونك ما كيقدروش يعرفوا
الحاجه اللي غضرهم من الحاجه اللي ما غضرهمش. داكو دونك هادو ما كنحتاجوش نديروا لهم سكون ابي لا توتيل، حيت لا توتيل ما عندكش كاباسيتي انك تاخذ قرار. لو توتور ديالك هو اللي كياخذ قرارات في بلاصتك. الوغ كاين سكون ابل لا كوراتيل. لا كوراتيل هي واحد بحال نسميوها حنا اون اسيستانس كما درت لكم تما في لا ديفينيسيون. اسيستانس هي مساعده كيعطيها لك ان توتور، يقدر يكون اوسي ان توتور ليغال معينه المحكمه، يعاونك في لا بريز دو ديسيزيون، يعني كي انكادريك. هو سي فري ما كياخذش قرارات في بلاصتك، ولكن راه كي اوبليجيك اون كيلكو سورت انك تاخذ سيغتان ديسيزيون. حيت الا ما اوبليجاكش ايفيدامون هادو سي دي بيرسون كيما قلنا اللي عندهم دي تروبل كومبورتمونتو، دونك ما غاديش يقدر ياخذ الراس وقرارات ولا يعرف الحاجه اللي مزيانه من الحاجه اللي خايبه. دونك بحال جو لو غيد فيغ واحد لي شوا هكا تسمى لا كوراتيل. الوغ كاين ان بوين اخر في لو كا ديال المينور، مثلا الا كان ان مينور اللي بروتاليزي ولا كيعنفوه دارهم ولا عنده مشاكل نفسيه مع العائله اللي ساكن معاها ولا جو نسي با، المهم كاينين اسباب متعدده. الوغ هادو فهاد لو كا il décide انه il veut s'émanciper، بغى يتحرر. الوغ المينور بغى يتحرر من السلطه ديال الوالدين ولا السلطه ديال العائله ولا السلطه ديال الناس اللي مكلفين به. دون سو كا كيطلب من القاضي انه يديرها، وفي لا ماجوريتي دي كا ce n'est pas accepté par le juge. D'accord, parce que généralement le mineur il n'a pas toujours نقدروا نقولوا le bon esprit باش يعرف مصلحته فين كاينه. دونك نورمالمون فاش كيبغي تكون هكا اون ديسيزيون ديمونسيباسيون، خاص لي بارون ولا توتور ديالو اللي يدفع هاد لا دوموند، يقول مثلا انا ما بقيتش بغيت نتكلف بهاد المينور هذا ولا هاد السيد هذا ولا هاد السيده، صافي جو فو كيل سيمونسيب ولا كيل سيمونسيب. دون سو كا المحكمه كتفكر لو جوج كيشوف واش بصح الا تيمونسيبا هاد الدري ولا هاد البنت، واش غيكون عنده لي مويان فينانسي pour subvenir à ses besoins، واش عنده فين غيجلس، واش عنده لي بون مويان باش تتخذ القرارات. دونك كتكون واحد لا بروسيدور اللي طويله بزاف. دونك وهادي جينيرالمون خاص يكون عنده 16 عام وكثر. 16 عام ايغيفولي صافي مكمل 16 عام، ماشي قل ماشي عاوتاني 15 عام 14 عام ايتترا. دونك هذا جينيرالمون كيبغيو يخرجوا من لو كونترول بارونتال، وداكشي علاش اغلبيه ما كيبغيوش يعطيوهم الاوكي، باسكو الا جينا اي واحد يطلب ليمونسيباسيون من كونترول بارونتال ما غيبقاوش بزاف ديال لي مينور زعما ابط انهم يجلسوا مع والديهم، سورتو في لاج راكم عارفين ديال لادوليسونس كيولي الواحد شويه ديفيسيل ا جيري. الوغ كاين بوين اخر، بوين الثاني لي بيرسون ثانيين، تيب دو بيرسون ثاني هو لي زانترديكسيون. الوغ هاد لي زانترديكسيون نسي. الوغ هاد لي زانترديكسيون هما سو سون des activités qui sont interdites par la loi. L'exemple ديال la contrebande، تهريب ديال السلع، vente de stupéfiants، البيع ديال المخدرات، ou la vente des produits périmés. produits périmés هما المواد ولا les produits اللي سالت لهم الصلاحيه ديال الاستهلاك. دونك هادو كيتسماو des activités interdites ولا les interdictions. كاين troisième point اللي هما les incompatibilités ولا les incompatibles. هادو سي دي بروفيسيون اللي ما كيخليوش الشخص اللي كيديرهم انهم يزاولوا هاد المهنه. لا ليكزامبل اللي عطيتكم قبيله لي فونكسيونير ديال ليتا ولي بروفيسيون ليبرال، دونك هادو كيتسموا لي انكومباتيبل. كاين عاوتاني ان اوتر بوين اللي هما لي ديشيونس، باردون تما ديك لي انكابابل راه غير ما عرفتش كيفاش درتها تما كتبتها. مهم لي ديشيونس سميتهم. الوغ لي ديشيونس هما دي بيرسون انترديت دو ديفينير كوميرسون علاش ا كوز دو لور انتيسيدون جوديسيير، كازي جوديسيير كيتسمى. انتيسيدون جوديسيير هي السجل العدلي ديالهم، السوابق. هادو الناس اللي عندهم سوابق، اللي دخل الحبس زور شي حاجه، كان داير شي فرود، اي حاجه فيها تزوير ولا فرود واي حاجه عندها اون ريلاسيون مع الكوميرس، ils sont interdits، و surtout اللي دوزو ديجا دي بين دمبريزونمون على بسبب هاد الشيء. هادو ils sont interdits d'exercer des actes de commerce. علاش؟ باسكو كيكون مشكوك فيهم انهم يقدروا يعاودوا يديروا نفس لي زاكتيفيتي illégales ولا لي فرود etc. فالسيفيكاسيون راه هي التزوير، بين دمبريزونمون ça veut dire اي واحد تحكم عليه بالحبس. alors les limitations diverses. ليميتاسيون ديفيرس هادو دي بروفيسيون ولا دي اكتيفيتي اللي ما كيخليوناش نديروا هاد لاكت دو كوميرس ولا لي اكتيفيتي دو كوميرس،
علاش باسكو لا ناتور ديالهم مثلا qui demande soit une expérience soit un certificat d'exercice مثلا pharmacien production ديال les matières chimiques هادو كلهم c'est des choses qui interdisent certaines personnes d'exercer هاد les activités tant que ما عندوش certificat ولا ما عندوش une expérience في le domaine ما يقدرش exercer هاد les fonctions. Alors نمشيو دابا les obligations d'un commerçant, les obligations à travers les éléments qu'il faut respecter. Donc évidemment خاص يكون une personne qui réalise des actes de commerce qui font partie des activités qui ne sont pas interdites par la loi. Alors première obligation, immatriculation au registre de commerce. كيفاش غنعرفوا ان هذا الكوميرسون هذا ليغالمون خدام ما عندوش des actes de fraude ولا ما كيديرش des activités en parallèle, c'est يكون عنده واحد النمره ديال الريجستر دو كوميرس وهذه غنهضروا عليها في شابيتر 2. الوغ هاد الريجستر دو كوميرس كيأكد لنا ان عنده واحد النمره انه دفع وريقاته ليغال باش خدام, دونك ما كيكونش مشكوك في ليدونتيتي ديالهم. Alors tenir la comptabilité, ملي كنكونوا كنديروا la comptabilité ça veut dire que عندنا une activité régulière. Donc اي commerçant اللي عنده une comptabilité عنده immatriculation au registre de commerce راه محترم les conditions. زائد réalisation des bénéfices. Alors première chose ملي كنبداو réaliser des bénéfices الكونتابيليتي كتبينها évidemment كلشي كيكون vérifié par les factures par les états اللي كنكونوا كنصايبوهم في la comptabilité. déclaration des gains évidemment ملي كنبدا نحسب وكنلقى عندي لي بينيفيس خاصني نديكلاري لي غان على قبل التي في على قبل اوسي باش نعرفوا شحال غنخلصوا ديال لي زامب. انا نمشيو دابا لاخر بوين عندنا في هاد لا بارتي اللي هما لي زانتيري دو دروا كوميرسيال. علاش كنستعملوا لو دروا كوميرسيال, شنو الفائده منه؟ alors première chose c'est l'organisation des relations ما بين commerçant et commerçant وما بين commerçant et non commerçant بحال les actes de commerce mixte اللي قلنا قبيله. alors on évite les conflits et les litiges tant que عندنا كلشي قانوني محترمين la loi, il y aura pas de conflit, il y aura pas de litige. réglementer le statut de commerçant ou la entrepreneur. alors réglementer le statut de commerçant tout simplement ملي كيكون عندنا registre de commerce كيكون عندنا les éléments كلشي clair, donc on travaille في ان كادر ليغال. ملي ما كيكونش عندنا الاحترام ديال هاد لو دروا كوميرسيال ايفيدامون ما كتبقاش لاكتيفيتي كوم il faut. alors sécuriser le marché et les rapports entre les différents acteurs économiques. هنا ملي كلشي عنده registre de commerce هذا comptabilité كنعطيو بها لي ريزولطا ايتترا كنخلصوا لي زامبو, il y a pas de problème في le marché لانني ما غنثق نبدا نتعامل مع الناس. اما الا كان هادشي ما منظمش وما كاينش ان كونترول ايفيدامون غنولي خايف مع من كنتعامل لان غيولي عندي ان ريسك كبير انني نتعامل مع واحد كيدير لي فرود ولا كيدير لي فالسيفيكاسيون ايتترا. ça veut pas dire qu'il y a pas هادشي, ça veut simplement dire que هاد les choses elles permettent au moins de minimiser les dégâts. voilà, donc rendez-vous pour la deuxième partie. merci.